السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير حبايب قلبي. رجعت وياكم فيديو اليوم، إن شاء الله راح يكون واضح لكم بيوت المجمع اللبناني وأسعاره وكيفية الشراء مالته. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، البيوت متكونة من طابقين، اللي يكون به 4 غرف واستقبال ومطبخ والحمامات، وهناك بيوت متكونة من طابق واحد. البيع صراحة في داخل المجمع يكون عن طريق المبادرة. هذا القسط مالت الطابقين يكون 640، أما البيوت اللي طابق واحد يكون القسط مالتها 430، يدفع إلى المصرف، هذه شهريا. أما السعر الكلي فهو بالمية وشوية، يعني حسب نوع البيت هذا سعره، ويكون الدفعات على شكل أقساط شهرية. هنا بالمجمع المسؤول عن المجمع وفر في داخل المجمع، كونه بعيد عن المدينة، وفر الحديد اللي هي خاصة للأبواب والشبابيك، وفر السيراميك بأنواعه الجداري والأرضي حتى يكون قريب على العمال وينجزون العمل بأسرع وقت، حتى لا ياخذ وقت إنه يروح للمدينة يشتري ويرجع. هاي خطوة جيدة طبعا من صاحب المجمع. البيوت صراحة حلوة ومرتبة، موجود المجمع التسوق متكامل، كل ما تحتاجه ست البيت. لكن هناك خلل في داخل المجمع، يعني أنا أحب أبين لكم مساوئ والمحاسن مالته. شوف رغم جماليته ورغم أنه كهرباء دفن وماكو وايرات مال مولد، والماء الحمد لله والشكر موجود، والجو صافي ونقي 100% من تلوثات، ولكن خطأ واحد هو أنه المطابخ بشكل عام في داخل المجمع تكون صغيرة. هذه البيوت اللي قلت لكم عليها قيد الإنشاء، اللي يشتريها يحب يكمل أو يعطي، يعني ياخذها منهم متكاملة. هذا البيت اللي إحنا أجرناه صراحة طابق واحد. شوفوا الحديقة مالته، بعد هي إن شاء الله راح أسويها أنا وياكم ونعدلها بالفيديوهات الجاية، ونعدل خطوة خطوة. كل شي يريد له وقت على مود نهيئه، لأنه كان هذا البيت جديد، فصراحة من استلمناه إن شاء الله راح نرتبه. هذا الممر يتكون من مترين العرض و12 متر الطول. راح نضيفه للمطبخ حتى يكون يعني يخدمنا إحنا كعائلة. هذا شكله، شوفوا إن شاء الله راح نبني وراح تشوفون بالفيديو الجاي شلون راح أحول الأشياء والغراض. هذا اللي خلاني أتأخر عليكم هاي الفترة وما أنزل لكم أي فيديو، صراحة مشغولين في البناء وترتيباته. إن شاء الله حبايبي أنا مستمرة وياكم وراح أعطيكم أفكار عن المجمع. هذا المجمع شوفوا شقد حلو، كلش مرتب، لكن خطأ واحد بس إنه المطبخ صغير، وإلا هو البيوت كلش حلوة وما بيها أي خلل. باعوا هاي هنا هاي المواد دبيناهن، وإن شاء الله راح نبني وياكم وراح تشوفونه ويعجبكم. إن شاء الله خدمتكم بهذا الفيديو وعرفتوا الأسعار، ودمتم في رعاية الله وحفظه. إلى اللقاء في فيديو آخر، مع السلامة حبايب قلبي.